دكتور مسك. دكتور، أنا امرأة حامل وبقي على رمضان شهر تقريبا، هل تنصحني بالصيام؟ جميل. بداية أمهاتنا، أخواتنا، تنبيه هام لكل امرأة حامل في رمضان أو في غير رمضان، أرجوكم لا تتخذوا أي قرار في أي موضوع دون مراجعة الطبيب المختص لحماية أنفسكم والجنين الذي تحمله. يجب على المرأة الحامل الذهاب إلى الطبيب قبل شهر رمضان ليحدد ما إن كانت حالتها الصحية تسمح لها بالصيام أم لا. 2. يجب الحرص على إجراء الفحوصات والتحاليل للإطمئنان على نسبة سكر الدم ونسبة الهيموغلوبين قبل شهر رمضان مباشرة حتى لا تصاب المرأة بالأنيميا، مما سيؤثر على صحتها وصحة الجنين أيضا. 3. في حال سمح الطبيب للمرأة الحامل في الصيام، يجب عليها الحرص على الراحة أثناء فترة الصيام حتى لا تصاب بالإجهاد وتتأثر صحتها وصحة الجنين. 4. التقليل من حدة التوتر والقلق للحامل مهم جدا، ريلاكس، حيث أنها عند تعرضها للقلق يزيد عندها هرمون الكورتيزول والذي يؤثر على صحتها بالسلب. 5. بعد تناول وجبة الإفطار يجب الحصول على الاسترخاء وعدم القيام بأي مجهود. 6. على الحامل أثناء الصيام عدم المشي لمسافات طويلة أو حمل الأشياء الثقيلة نهائيا إذا سمحتوا. 7. عدم تناول المشروبات التي تحتوي على كافيين نهائيا والتي تضر بصحة الحامل والجنين. صيام مقبول وإفطار شهي. دمتم بخير. دكتور مسك.